Bonjour tout le monde. Donc aujourd'hui, on va commencer la leçon numéro 2, matériaux et électricité. المواد والكهرباء. Donc في الدرس هذا غنشوفوا quelque chose qui est microscopique، يعني شي حاجة اللي هي صغيرة بزاف، ونشوفوا الخصائص باش كتميز والمكونات ديالها. Donc avant de commencer, on va faire un petit rappel de ce qu'on a fait la dernière fois في la vidéo précédente. شفنا الدرس اللي هو quelques matériaux utilisés au quotidien، يعني بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. On a classé les matériaux sous forme trois familles ولا ثلاثة المجموعات اللي هما les métaux الفلزات، les matières organiques المواد العضوية، والمواد الخزفية اللي هما les matériaux céramiques المواد الخزفية كالزجاج. درنا الخصائص ديال كل مجموعة. في الأخير درنا les propriétés du plastique اللي هما ركزنا على 4 ديال لي تيب اللي هما البي او البي او تي البي في سي والبي اس و لي بروبريتي فيزيك دو شاك تيب. Introduction. On sait que le corps ou l'objet est constitué de plusieurs matériaux. الجسم كيتكون من بزاف ديال المواد سواء المادة أو أنواع من المواد. و le matériau est constitué de plusieurs molécules. وديك المادة إلا قربناها لداخل ديالها كتكون من جزيئات. و la molécule est constituée de plusieurs atomes. الجزيئة قرينا في l'année précédente بأن الجزيئة كتكون من ذرات. L'atome est constitué de quoi؟ بغينا نعرفو في هاد الدرس هذا quels sont les constituants de l'atome. مناش كتكون الذرة، يعني الداخل ديال الذرة فيها مكونات اللي هما شنو؟ Grande 2 atomes. C'est une évolution de l'atome. فهاد ابتداء غادي نشوفو l'évolution de l'atome، يعني تطور نموذج الذرة عبر التاريخ. On a ici une simulation. Donc comme vous voyez 5 siècles avant Jésus، يعني 5 عقود قبل الميلاد، يعني 400 سنة ولا 500 سنة قبل الميلاد، ديموكريت جا قال لهم عطى مفهوم أول لي لاتوم. ملي كناخدو ان ماتيريو وكنبداو نجزو فيه نقسمو نبقاو نقسم حتى نوصل لواحد اون بارتيكول اللي هي انسفيكابل، واحد القطعة صغيرة، واحد لا بارتيكول اللي هي ما كتقسمش ما كتجزاش، ما يمكنش نهرسوها في لي جوج، تسمى اتوموس سيتادير انسيكابل ولا انديفيزيبل، ما يمكنش نقسموها على جوج، تسمى فين جا كلمة اتوم. من بعد en 1902 جا تومسون قال ليه متفق معاه، جا لو بيدينغ دو تومسون اللي قال ليه بأن لاتوم est une sphère فيها des substances chargées électriquement d'électricité positive et négative. قال ليه بأن ديك لاتوم اللي قلتي راه عندها شكل كروي وفيها دي بارتيكول داخل، عطاه النموذج هذا. en 1911 جا رودرفورد قال ليه بأن la molécule est constitué des électrons et un noyau. Les électrons tournent autour du noyau. قال لي بأن الذرة كتكون من شي حاجة في الوسط وشي حوايج كيدورو في الجوانب ديال داكشي اللي كاين الوسط. عطاه النموذج هذا لو موديل لاكونير. en 1913 جا بوهر قال لي هذا النموذج صحيح، ولكن لي زيليكترون كيدورو على الشكل ديال الكواكب حول الشمس. هادو هما الكواكب وكيدورو حول الشمس، هذا هو كامل l'atome. تسمى لو موديل بلانيتير. اي en 1927 جات لا فيزيك موديان، يعني الفيزياء الحديثة، عطات واحد النموذج اللي هو خدام إلى حد الآن بأنه ما يمكنش نعرفو الطريقة اللي كيتبع الإلكترون ولا المكان ديال الإلكترون، كاينة فقط لا probabilité de présence، يعني الإلكترون كيدور ولكن ما يمكنش نشدوه فين كاين. إلا درنا لو كيمولاسيون ديال لي بوزيسيون غادي نعرفو النموذج الجديد ديال لاتوم اللي هو هذا. دونك كتكون ان نويو او ميليو اي اون كورتيج ولا ان نياج الكترونيك، البلايص اللي يقدر يكون فيهم لي زيليكترون. دونك فوالا on 500 années avant Jésus des particules insécables. من بعد une sphère، من بعد نموذج بيدينغ دو تومسون، من بعد رودرفورد عطات النموذج هذا، من بعد بوهر موديل بلانيتير، من بعد جات لا فيزيك موديرن عطات هاد النموذج. دو ستركتور دو لاتوم، نموذج الذرة. L'atome est composé d'un noyau et des électrons en mouvement autour d'un noyau. Donc الذرة هذه هي الذرة كاملة كتكون من un noyau
et des électrons en mouvement autour du noyau وإلكترونات في دوران حول الذرة. لو نويو غادي نشوفو شنو هو النواة بالعربية، شنو هما لي بروبريتي دو نويو. لو نويو se trouve toujours au centre de l'atome. النواة دائما كتواجد في مركز الذرة، دائما au milieu de l'atome يعني في السنتر. Le diamètre du noyau est plus petit que celui de l'atome. لو diamètre يعني القطر ديال النواة صغير بزاف مع القطر ديال الذرة، هادي راه باينة. La masse de l'atome est concentrée dans le noyau. الكتلة ديال الذرة مجمعة كاملة في النواة، يعني لي زيليكترون الكتلة ديالهم تقريبا نيجليجابل، يعني ما محسوباش. دونك الكتلة ديال الذرة تقريبا هو الكتلة ديال النواة. بحال الطوموبيلة هو الذرة، فين هو لا ماس ديال الطوموبيل فين مجمعة في الموتور، يعني نفس الشيء لاطوم تما فين مجمعة لا ماس. لو نويو بورت دي شارج إلكتريك بوزيتيف. النواة فيها شحن كهربائية موجبة، الداخل ديال النواة في الوسط كتكون واحد الكهرباء اللي هي بوزيتيف. اون باس ا لي زيليكترون، الإلكترونات. Les électrons sont des particules infiniment petites، يعني هما عينات ولا دي بارتيكول اللي هما في متناهية الصغر، صغار بزاف. ils se déplacent autour du noyau en formant un nuage électronique. كيدوروا حول النواة وكيكونوا واحد الطريق كتسمى سحابة إلكترونية، un nuage électronique ولا la cortige électronique. La masse des électrons est plus petite devant celle du noyau. كما قلنا في لو نويو بأن الكتلة ديال الإلكترونات مهملة قدام الكتلة ديال النواة. Les électrons portent des charges électriques négatives. العكس ديال لو نويو، الإلكترونات فيهم واحد شحن أو كهرباء اللي هي سالبة. La plus petite quantité de l'électricité est appelée charge électrique élémentaire, notée E. Or on écrit أصغر كمية من الكهرباء، يعني شحنة ديال الإلكترون واحد أو زائد واحد اللي كيكون في النواة كتسمى شحنة كهربائية. أصغر كمية من الكهرباء كتسمى شحنة كهربائية، كنرمزو ليها E كتساوي القيمة ديالها E est égale à 1,6 10 à la puissance moins 19 C avec C هي الكولومب، الوحدة على اسم ديال واحد العالم في الإلكتريسيتي، الكولومب. Un électron est symbolisé par la lettre E minuscule portant un signe moins en exposant un moins. الإلكترون عوض ما نبقى نعاود كلمة إلكترون ممكن نرمزو ليه ب E minuscule بواحد ان سين موان نسبة إلى الشحنة الناقص اللي كان عند الإلكترون. دونك أصغر كمية ديال الكهرباء هي كهرباء ديال إلكترون واحد أو زائد واحد اللي في النواة هي 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك إلا قلنا أو ديال الإلكترون شحال غتساوي غنزيد واحد ناقص أنا الشحنة ديال الإلكترون عفوا. لا شارج إلكتريك دان لاتوم. دابا غادي نشوفو الشحنة الكهربائية ديال الذرة كاملة، الذرة بالنويو ديالها بلي زيليكترون ديالها نحسبو لا شارج إلكتريك. Chaque atome est caractérisé par un nombre bien déterminé des électrons. Son nombre est appelé numéro atomique noté Z. كل ذرة، حيت الذرات كل مادة عندها نوع من الذرات، كل ذرة كتختلف على ذرة أخرى في العدد ديال الإلكترونات. مثلا المادة ديال الكربون ماشي هي المادة ديال الهيدروجين ماشي ديال الأكسجين. فاش كيختلفوا في الذرات. فين كيختلفوا الذرات؟ كيختلفوا في العدد ديال الإلكترونات اللي كيدوروا حول النواة. كل ذرة عندها عدد من الإلكترونات كنسميوه النيميرو أتوميك أو لو نومبر أتوميك كنرمزو ليه بالزيت. مثال، مثلا الذرة هي واحد الأم عندها واحد العدد من الأبناء، كاين اللي عندها 3 كاين اللي عندها 4 كاين اللي عندها 5 كاين اللي عندها داك العدد من الأبناء كنسميوه الزيد يساوي 1 2 3 4 كاين اللي عندها 46 بحال الأقنية إكسيتيرا. دونك إكزومبل لاطوم ديدروجين عندها H، الرمز ديالها H، الزيد إيتيكال A1. لاطوم ديدروجين الزيد ديالها يساوي 1 يعني عندها ان سول إلكترون. لاطوم دو كربون عندها كومبيان؟ عندها 6 إلكترون، 1 2 3 4 5 6 الزيد إيتيكال 6. لاطوم d'oxygène، الأكسجين زيد O إيتيكال 8 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك كل ذرة عندها واحد عدد معين من الإلكترونات كنرمزو ليه بالزيد، كيتسمى لو نيميرو أتوميك. La connaissance du nombre atomique Z nous permet de، ملي كنعرفوا هذا النيميرو اتوميك Z كيسمح لينا نديرو بزاف ديال الحوايج بحالاش
connaître le nombre des charges positives du noyau. إلا عرفنا الزيد يعني العدد ديال الإلكترونات راه كنعرفو شحال من شحنات موجبة أيضا كاينين في النواة. كومون العدد ديال لي زيليكترون اللي كيدورو حول النواة هو نفس العدد ديال لي زائد اللي كاينين لداخل ديال النواة. مثلا عندنا 7 ديال لي ناقص ديال الإلكترونات كيدورو حول النواة، راه كاين 7 ديال لي زائد لداخل ديال النواة. Calculer la charge électrique des électrons en appliquant la relation suivante. ممكن نحسبوا الشحنة الكلية للإلكترونات ديال الذرة باستعمال العلاقة التالية. شحال من إلكترون قلنا كيكون عندنا؟ كيكون عندنا زد الشحنة ديال الإلكترون واحد هي ناقص أو، ناقص 1.16 أس ناقص 19، كنرمزو للشحنة ديال الإلكترون ك أو كتساوي زد يعني العدد ديال الإلكترونات فوا شحنة ديال الإلكترون واحد اللي هي موان أو، دونك ك أو تيكالا موان زد في أو. Il nous permet aussi de calculer la charge électrique positive du noyau. كتسمح لنا ايضا باش نحسبوا الشحنه الكهربائيه الموجبه ديال النواه. النواه شحال كيكون فيها من زائد كيكون فيها ايضا الزيد. الا عندها الزيد من الكترون راه كيكون عندها الزيد من شارج بوزيتيف دو نويو اون ابليكون لا ريلاسيون سويفونت. كنستعملوا العلاقه التاليه، شحال من زائد عندها في النواه كيكون عندها ايضا الزيد. شنو هي الشحنه ديال زائد واحد؟ هي زائد او، زائد 1.16 أس ناقص 19. que de noyau كنرمزو ليها que n est égal à z في زائد او اللي هي زائد زد في او. هادو هما علاقات اللي خاصهم يتحفظوا. que e est égal à moins z في o que n est égal à z زائد z في o. Il nous permet aussi de calculer la charge électrique globale de l'atome. إلا عرفنا la charge des électrons ولا charge du noyau راه ممكن نحسبو ديال الذرة كاملة on appliquant la relation suivante. الذرة كتكون من اش؟ من الإلكترونات والنويو، يعني الشحنة ديال لاطوم هي الشحنة ديال الإلكترونات والشحنة ديال لو نويو. كو ديال لاطوم هي كو ديال لي زيليكترون بلس كو ديال لو نويو اللي كاينين في الداخل ديال الذرة. شحال كتساوي كو ديال لي زيليكترون؟ هي موان زد في او، وكو ديال لو نويو هي بلس زد في او. موان زد في او بلس زد في او إيتيغال زيرو. دائما لا شارج ديال لاطوم كتكون زيرو. زيرو اتوم إلا حسبتي لا شارج توتال غتلقى ولا لا شارج جلوبال غتلقى زيرو. On trouve toujours que la charge électrique de l'atome est nulle. دائما الشحنة الكهربائية للذرة تكون منعدمة. On dit donc que l'atome est électriquement neutre. نقول بأن الذرة محايدة كهربائيا، ما عندهاش كهرباء، محايدة. Application يعني تطبيق. On a ici des atomes. nom de l'atome كاين l'oxygène كاين الكربون le fer le cuivre. symbole de l'atome يعني الرمز ديال الذرة. le numéro atomique اللي هو الزيد يعني العدد ديال الإلكترونات. charge totale des électrons يعني que E. charge totale du noyau يعني النواة que N. charge de l'atome الشحنة ديال الذرة اللي هي que A atome. دونك افون دو كومونسي كنديرو العلاقات. شارج توتال دي زيليكترون شحال؟ هي موان زد في او موان العدد ديال الالكترونات في شحنة ديال الالكترون واحد اللي هي او افيك لو سين موان طبعا. كو دو نويو هي تساوي شحال؟ بلوس زد في او بلوس زائد زد في او. و كو ديال لاطوم هي كتساوي شحال؟ هي كتساوي كو ديال لي زيليكترون بلوس كو دو نويو، كنجمع هادو بجوج كيعطيوك ديال لاطوم. الأكسجين لو سامبول دو لاطوم الرمز ديال الذرة كيف عرفناه في الثامنة ولا دوزيام اني كوليج كيفاش كنخرجو لو سامبول دو لاطوم انطلاقا من لو نوم دو لاطوم. كنمشيو لا بخومييغ ليتر ماجيسكول هو الرمز ديال هاد الذرة يعني الأكسجين لو سامبول هو أو. نيميرو اتوميك زيد قال لك يساوي 8 عندها 8 ديال الالكترونات. غنمشي نحسب الشارج توتال دي زيليكترون شحال من الكترون 8 يعني غنعوض الزيد في 8 يعني شحال موان 8 او. الشارج توتال دو نويو الا عندها 8 ديال الالكترونات شحال يكون عندها من زائد في النواة؟ غيكون عاوتاني 8 يعني زائد 8 او. لا شارج دو لاطوم يعني لا شارج توتال كندير كو او بلس كو ان موان 8 او بلس 8 او زيرو. لو كربون لو سامبول ديال الكربون هو سي انطلاقا من الحرف الاول سي دونك سي.
زيد ما عرفناش، غنجي لهنا عطاوني لا شارج دي زيليكترون كو او، عطاو كو او ايت ايكال موان 6 او، يعني موان زيد في او، يعني الزيد شحال كيساوي 6، موان زيد في او يعني الزيد هو 6. شارج دو نويو هي شحال؟ بلوس 6 او. La charge de l'atome, moins 6E plus 6E, donc 0. Le fer, الرمز ديال الذرة هو F E، E minuscule طبعا، F E، خاصها E minuscule هنا حيت كاينة واحد الذرة أخرى عندها E. قلنا إلا كاينين جوج ذرات كيتشابهو في الحرف الأول، الذرة الثانية كنزيدو الحرف الثاني minuscule. F E واش كنعرف؟ زيد نون، كو E نون، عندي كو N، charge de noyau بلوس زيد في او، يعني شحال كيساوي زيد؟ بلوس 26 او، دونك زيد هو 26، عندها 26 الكترون. الشارج ديال الالكترون هي موان 26 او ناقص 26 او، لا شارج جلوبال هي موان 26 زائد 26 او يعني زيرو. لو كويفر الحرف الاول هو سي، ولكن عندي ديجا ان سي هنا، يعني غندوز للحرف الثاني مينيسكول يعني سي او. شحال من الكترون عنده؟ 29 الكترون، يعني لا شارج ديال لي زيليكترون هي موان 29 او ناقص 29 او. الشارج توتال دو نويو شحال هي؟ زائد 29 او. لا شارج جلوبال هي زيرو، دونك اون دي توجور كو لاتوم اي نوتر. الا لاحظتي هنا جميع الذرات محايدة كهربائيا، يعني كو ان كو ا ايت ايكال زيرو. اون باس ا نوسيون ديال ليون، الايون. شنو هو ايون؟ Donc, avant de commencer la définition, الأيون هو ذرة أتوم، ولكن ديك الأتوم شفر ليها شي واحد إلكترون واحد ولا بزاف ديال الإلكترونات، ولا بقات ديك الأتوم جا شي واحد عطاها إلكترون ولا عطاها بزاف ديال الإلكترونات، يعني أتوم مريحة ما بها ما عليها حتى تشفروا ليها لي زيليكترون ولا تعطاوها لي زيليكترون. Donc, définition: un ion est une particule électriquement chargée. ما بقاتش يعني الأيون est une particule électriquement chargée، ماشي نوتر، ماشي محايد، الشحنة ديالو هو كتكون مخالفة للصفر. بالنسبة للأتوم قلنا بأن كيو أ ديال الأتوم توجور كتساوي شحال؟ كتساوي زيرو. أتوم دائما كتساوي صفر، ولكن كيو ديال الأيون تخالف الصفر، ديفيرون دو زيرو. فين كيجي الأيون؟ il provient d'un atome au groupe d'atomes ayant perdu ou gagné un ou plusieurs électrons. فين كيجي الإلكترون؟ كيجي من ذرة أو مجموعة من الذرات فقدوا أو اكتسبوا إلكترون واحد أو بزاف ديال الإلكترونات، يعني الإلكترون كيجي من ذرة فقدت أو اكتسبت إلكترونا واحدا أو أكثر. يعني مثال عندنا إيسي هاد لاطوم هادي عندها 5 ديال الإلكترونات، غتريح غيشفروا ليها إلكترون، غيمشي ليها إلكترون واحد، ولا هاد لاطوم هادي غادي تربح إلكترون غيجيها من برا، غاني دي زيليكترون، غتربح إلكترون. دونك لاطوم يا كيكون بيغ دي زيليكترون يعني كتفقد إلكترونات، يا غاني دي زيليكترون كتربح إلكترونات، كتسمى أيون، ما كتبقاش تسمى أتوم، كتسمى أيون. يعني أي ذرة فقدات أو لا ربحات إلكترونات كتسمى أيون. في الأيون كاين جوج الأنواع. الأيون فيه دو تيب، كاين كاتيون اي انيون. شنو هو لو كاتيون؟ يعني الكاتيون est un atome au groupe d'atomes ayant perdu un ou plusieurs électrons. الكاتيون هو كل ذرة أو مجموعة من الذرات فقدوا إلكترونات، يعني ملي كتفقد الذرة كتسمى كاتيون، ملي كتفقد كتسمى كاتيون. إكزومبل H بلس، مكيبقاش الرمز هو H، مكيبقاش الرمز هو K، ماشي إن A، كيتزاد واحد الرمز نسبة إلى داك الأيون هو H بلس. دابا نشرحو هاد لو سامبول ديال الأيون، لا فورمول ديال الأيون. فين كيجي؟ H هي ذرة الهيدروجين فقدات إلكترون واحد، يعني كيعلق واحد بلس هنا كيقول لهم راه خاصني إلكترون واحد راه فقدتو. كا بلس فقد إلكترون واحد. إن أ بلس صوديوم فقدات إلكترون واحد. غنشوفو ليكزومبل ديال الصوديوم، مثلا أتوم دو الصوديوم، لاحظ معايا هنا أتوم دو الصوديوم الرمز ديالها هو إن أ. شحال عندها من ناقص؟ شحال عندها من إلكترون؟ زيد كيساوي 11، 11، واحد، جوج،
3 4 5 6 7 8 9 10 11 الزيد يساوي 11 الشحنة ديال الإلكترونات هي موان 11 أو شحال من الزائد عندها لداخل كيكون عندها عاوتاني 11 من الزائد هنا اشنو كيوقع ليها بيغت دان إلكترون كتفقد إلكترون واحد هذا غيمشي ليها واحد هنا مشى هذا غادي يخرج إلا مشى ليها إلكترون واحد شحال غيبقى؟ غيبقاو 10 ولكن الزائد لداخل واش كيتغير؟ لا راه كيمشي ليها لي زيليكترون ماشي لي زائد غيبقاو 11 هنا ما غاديش يتغيروا دونك غتفقد ان سول إلكترون غيبقاو عندها 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عندها 10 ديال لي زيليكترون ما بقاتش اتوم غادي تسمى ايون الصوديوم الرمز ديال الايون غيكون ان ا نفس الرمز ديال لاطوم ان ا ولكن مشى ليها واحد الكترون كتعلق بلوس غيولي ان ا بلوس باش نعقلوا على هاد الكاتيون هو اللي كيعلق دائما زائد ملي كتشوف زائد عرفوا راه ثقل يعني كاتيون انطلاقا من كلمه كاتيون اي واحد فيه زائد ها هي ديك زائده هي دونك اي واحد علق بلاكه ديال زائد راه كيتسمى ان كاتيون يعني عنده فقدان ديال الالكترونات العكس ديال الكاتيون كاين الانيون هو اللي ربح l'anion est un atome au groupe d'atomes هو ذرة أو مجموعة من الذرات ayant gagné un ou plusieurs électrons يعني l'anion كيكون هو ربح واحد ولا بزاف ديال لي زيليكترون اكزومبل اف موان اف ربح واحد سي ال موان ربح واحد اي ان جروب d'atomes اس او 4 دو موان هنا قلنا ان اتوم او جروب d'atomes مثلا هادي ان اتوم هادي ان اتوم هادي ان جروب d'atomes بزاف ديال الذرات او دو موان الاكسجين ربح جوج غنشوفو الاكزومبل ديال الكلور هادي اتوم دو كلور ذرة الكلور الرمز ديالها هو سي ال عندها شحال من الكترون 17 الكترون 17 شحال عندها من زائد الوسط 17 من الزائد شنو كيوقع ليها كان دان الكترون كتربح الكترون واحد عندها هنا 17 كيوقع ليها ان كان دان الكترون يعني كيربح الكترون واحد غادي يدخل واحد الالكترون لعندها يعني شحال غيوليو 18 ربح الكترون واحد يعني غيولي العدد ديال الالكترونات هو 18 الكترون ما غاديش يبقى يتسمى اتوم ديال الكلور غيتسمى ايون الكلور كيفاش غيكون الرمز ديالو غيكون هو السي نفس الرمز ديال الاتوم ال مينيسكول غيتزاد بانه ربح كنزيدو موان إلا ربح جوج كنديرو دو موان ربح ثلاثة كنديرو تخوا موان ربح ربعة كنديرو كاتخ موان هنا ربح واحد كنديرو سي ال موان يعني أي واحد علق بلاكة ديال موان كيتسمى أنيون باش نعقلو انطلاقا من كلمة أنيون هو موان أي واحد فيه ناقص كيتسمى أنيون يعني ربح كان دي زيليكترون La remarque, une remarque, l'ion provient d'un seul atome et appelé ion monoatomique. اي ايون جا من ذره واحده كيتسمى ايون احادي الذره الكترون ملي كيخرج لنا من ذره واحده كيتسمى ايون احادي الذره مثلا اف موان سي ال موان اش بلس ام جي دو بلس هادي راه ذره واحده حيت جي مينيسكول و دو موان هادو ذره واحده يعني ان سول اتوم كيتسمى ايون احادي الذره باغ كونطخ l'ion provient d'un groupe d'atomes et appelé ion polyatomique اي ايون جا من بزاف ديال الذرات سواء جوج او ثلاثه او اربعه اكسيتيرا كيتسمى ايون متعدد الذره بولي اتوميك اكزومبل اش سي او 3 موان متعدد الذره عنده اش وعنده سي وعندي او يعني ثلاثه ديال الذرات يعني كيتسمى متعدد الذره اش 3 او بلس شحال من ذره اربعه وحده ديال الاكسجين وثلاثه ديال الهيدروجين اس او 4 دو موان جروب داتوم ان او 3 موان جروب داتوم هادو كيتسموا بولي اتوميك متعدد الذره هذا كيتسمى احادي الذره لا سويت ديال لا رومارك غنديرو ملاحظات اللي هما مهمين بزاف ان اتوم نو بو بيردر كو دي شارج نيجاتيف هادي راه مهمه بزاف بان الذره ما يمكنش تفقد الشحنات الموجبه كتفقد فقط الشحنات السالبه اللي هي الالكترونات يعني كتربح يا الكترونات يا كتربح يا
كتربح الكترونات يا كتفقد الكترونات. ما يمكنش تفقد لي زائد اللي كاينين في النواه، يعني النواه كتبقى ثابته دائما. لا شارج الكتريك بورتي باغ ان ايون بولي اتوميك، يعني ديك الشحنه الكهربائيه اللي كتكون عند ايون متعدد الذرات est une charge totale on ne peut pas associer à aucun atome de cet ion. يعني ملي كيكون عندنا ايون متعدد الذره مثلا H3O+ هذا H3O+ اللي هو ايون متعدد الذره H3O+ متعدد الذره، دونك سي ان ايون بولي اتوميك. هاد لا شارج اللي كتكون هنا قال لك اون نو بو با لاسوسيي ا اوكسيجين ولا ليدروجين، كتكون اون شارج توتال ديالهم ثلاثه، ديالهم بجوج ديال الاكسجين وديال الهيدروجين. دونك لا شارج الكتريك بورتي با ان ايون بولي اتوميك اي اون شارج توتال. هاد لا شارج هادي اللي كتكون هنا راه ماشي ديال اون وماشي ديال اش، كتكون ديالهم بجوج. اون باس ان اكزرسيس دابليكاسيون، تمرين تطبيقي. عندنا هنا لي زاتوم، يعني فاش باقي ذره، عندنا هنا فاش غيولي ايون، يعني غادي يتحول من اتوم باش يولي ايون. السامبول شيميك، الرمز ديال الذره زد ان، الكلور، لو فير والاكسجين. النيميرو اتوميك زد يعني العدد ديال الالكترونات. من بعد لا شارج دي زيليكترون كو او كتساوي كما قلنا من الديبار ديال السون موان زد في او. من بعد كو ان لا شارج ديال لو نويو، حيت هنا كنهضرو على الذره. النومبر دي زيليكترون هنا غيولي ايون، راه النومبر ديال لي زيليكترون ما غاديش يكون هو الزيد، غادي يتغير، يعني غيتزاد ولا غينقص حسب واش الذره فقدات او لا ربحات، يعني هنا العدد ديال الالكترونات سوف يتغير. الشارج دي زيليكترون نفس العلاقه كو او تيقال موان زد في او. الشارج يعني موان زد في او نفس الشيء. موان زد في او. الشارج الكتريك دو نويو ديال النواه هي بلس زد في او. فورمول ديال الايون يعني الصيغه الكيميائيه ديال الايون، كتكتب الايون وكدير الايون هو اكس مثلا، واش زائد واش ناقص، العدد ديال الالكترونات اللي فقد ولا اللي ربح. الشارج ديال الايون يعني الشحنه ديال الايون، يعني الشحنه ديال الايون كيفاش غتحسبها؟ غتحسبها بالمجموعه الثانيه، غتجمع ديال لو نويو وتجمع ديال لي زيليكترون، دير هذا ودير هذا وغتلقى ديال الايون، حيت الايون حتى هو عنده نواه والكترونات فقط ما كتكونش سالبه. زد ان بغينا نعرفو لو نيميرو اتوميك. هنا في لاطوم ديال زد ان ما عطاونا والو، يعني غنمشي للايون وغنشوف. عندك الايون عنده 28 الكترون، 28 الكترون، واش هو الزيد؟ نو. علاش؟ حيت 28 راه فيها شحال ربح ولا شحال فقد، يعني ديما في لاطوم ماشي هي الزيد. غنمشي عطاني الرمز ديال الايون هو زد ان دو بلس. زد ان دو بلس يعني شحال؟ فقد جوج ديال الالكترونات باش يوليو عنده 28. فقد جوج باش تولي عندي 28، يعني شحال عنده؟ 30. 30 وفقد جوج باش تكون 28، يعني 30، يعني الزيد هو 30. فاش كان اتوم كانت عنده 30، فاش كان ايون ولات عنده 28. كيفاش عرفت الزيد؟ هزيت ديك 28 ومشيت لا فورمول ديال الايون، قال له بان الايون ديال الزنك فقد جوج، يعني قبل ما يفقد جوج شحال كان عنده؟ كان عنده 30. الشارج الكتريك دي زيليكترون هي موان زد في او، موان 30 او، دو نويو بلس 30 او. دابا الايون موان العدد ديال الالكترونات في او، هنا ما غاديش نديرو في الزيد، يعني هنا خطا. الشارج دي زيليكترون، شحال من الكترون عند الايون؟ 28. 28 يعني موان 28 او. شارج الكتريك دو نويو، النويو ما يمكنش يتبدل، داكشي اللي فيه هو اللي فيه، زائد 30 او غتبقى هنا، زائد زيد في او يعني بلس 30 او. الرمز ديال الايون هو زد ان دو بلس. الشحنه ديال الايون هو لا سوم، كنجمع هادي مع هادي، بلس 31 موان 28 او يعني 30 ناقص 28 هي زائد 2 او. الا كتلاحظوا هنا هاد زائد 2 او هي اللي كتطلع لنا، فقط كنرجعها جوج لهنا، يعني عنده فقدان ديال الكترونين، فقد جوج، كانت عنده 30 تحول لايون فقد جوج. ايون الكلور زد تيكال 17، الزيد ديالو هو 17، يعني الشحنه ديال الالكترونات هي ناقص 17 او.
موان 17 أو. النوايو بلوس زيد في أو يعني زائد 17 أو. العدد ديال الإلكترونات اللي غيكون عندو فاش غيتحول لأيون معرفتش، غنمشي للشحنة ديال الأيون هنا موان 1 أو، يعني شحال شنو وقع ليه؟ ربح إلكترون واحد ناقص أو، يعني ربح واحد ديال الإلكترون، يعني شحال غيكون عندو هنا 18، يعني هنا موان 18 أو، حيت عندو 18 إلكترونات فاش غيولي أيون. لو نوايو لا شارج دو نوايو ne change pas كتبقى كونستونط غتولي زائد 17 أو. الرمز ديال الأيون كيفاش غيكون هو سي ال، شحال ربح؟ ربح واحد، يعني ناقص واحد هنا، يعني سي ال موان راه ناقص واحد هنا، غير كندير غير ناقص. اف او الحديد واش عندي الزيد لا، ها هو زائد الزيد في او، كو ديال لو نوايو هي بلوس الزيد في او، يعني الزيد هو شحال؟ هو 26، كو ديال لي زيليكترون هي ناقص الزيد في او يعني ناقص 26 او. عنده 26 الكترون، وهنا الالكترون عطاونا لا شارج دي زيليكترون فاش غيولي ايون شحال؟ موان 24 او ناقص 24 او، يعني كانت عنده هنا 26 شويه 24، شنو وقع ليه؟ فقد جوج، عنده 24 الكترون فاش غيولي ايون، يعني شحال من الكترون؟ هو 24. الشارج ديال لو نوايو كتبقى كونستونط زائد 26 او. الرمز ديال الايون كيفاش غيكون؟ هو اف او، شحال من الكترون عنده؟ 24، كانت عنده في الاول 26، يعني شحال فقد جوج، يعني غيعلق جوج بلوس اف او دو بلوس، هذه هي لا فورمول ديال الايون. نفس الشيء غتجمع الشحنة ديال الأيون غتلقى زائد 2 أو، ها هي زائد 26 ناقص 24، 26 ناقص 24 هي زائد 2 أو.